سلام سلام، صحة فطوركم، ان شاء الله تكونوا كامل بخير وعلى خير والصحة تاعكم تكون لاباس. واليوم رجعت لكم في فيديو جديد من نهاري. هنا نضت على الصباح اليوم هذا، ما فهمتش علاه نضت على الصباح. شوفوا لي الجو كيفاه كان هايل. من بعد بديت في الفطور على الصباح، قلت نكمل ونتهنى ونعدي نحكم بلاصتي ونقعد. هنا بديت بالوراق تاع الديول، بالوراق تاع البوراك، وجدتهم وحطيتهم على جهة. كما راكم تشوفوا درت سميد، الملح كالعادة، شاركتها معاكم الوصفة شحال من مرة. كما قلت لكم درت سميد، الملح، خلطتهم في بعضهم، ومن بعد وليت دفيت الماء بالماء دافي برك ولميتها، نلمها شغل خفيفة، انا نلمها هكا طرية باه ليه ليه، باه تجيني ساهلة هاكا ليه ليه نكملها. بعدها عجنتها شوي وبقيت غير ندلك فيها. هنا بديت بعد ما دلكتها مليح وليت كل مرة نزيد شوي ماء، نزيد بالماء وباه تتطلق لي الديول. هنا بعد ما قربت نكملها في ال récipient حطيت شوي ماء، ومن بعد وليت نخبط فيها هك وحطيتها في هذاك ال récipient وخليتها حتى العشية باه نديرها في المقله. هنا تفتفت البرمة تاع الشوربة كالعادة، نفسها كيما مالفه نديرها معاكم. ولهنا تاع الجلبانه وسي درتها معاكم قبل، و les cuisses درتهم قبل وسي معاكم. هنا هاي النص تاع الدجاجة كانت متوبله، حبيت نحطهم غير في papier aluminium، نحطهم في الماء يطيبوا لي واحد نص ساعة هكاك. هنا كما راكم تشوفوا لميتهم في papier aluminium، حطيت الماء بجهة الصح يسخن لي حتى نكملهم في ال papier aluminium. لهنا يعني حطيت هذا الفخذ درتو بال papier aluminium. كما قلت لكم الماء يكون déjà حطيتوه يتغالى، نحطو غير هاد من papier aluminium ونحطوهم في الماء يطيبوا. هنا هاني كما راكم تشوفوا انا لازم عم بالكم بيا بلي نشارك معاكم كلش. حطيتهم في الماء والدجاجه وسي حطيتها تطيب لي. كما قلت لكم نضت على الصباح، ما ضربت 9 déjà ني قريب نكمل الفطور. من بعد ما تقلى لي هذاك البصل مليح مليح تاع الجلبانه، وليت فرغت جلبانه برك وخليتها زيد تقلى لي مليح مع البصل، وعاد باه نولي نمرقها. وهكاك وما صورتش معاكم كلش وما شاركتش معاكم كلش على خاطر جلبانه درتها معاكم من قبل شحال من مرة، والشوربه كيف كيف درتها معاكم شحال من مرة. ومن بعد ما خليتها يتقلى رحت نوجد صح في ال flan على الصباح. كما قلت لكم كلش الصباح درت الحليب سكر وال flan وحطيتهم يطيبوا. قلت نكمل عليا نوجدهم باه نتهنى نحطهم على جهة، sinon كون نخليهم العشية خلاه راح تكوني لنديروا ال flan داخله نولي مبطل، مالا نبدا هو الاول الصح وعاد باه نروح نكمل افطوري. وهكاك ومالفين يحبوا تاع الشيكولا، بصح المرة هذه قلت خلي نبدل شوي، نبدل لازم. هنا بعد ما طيبته خلاه وليت نفرغ فيه، فرغته ورحت الصح قعدت شوي، طفيت الصح على جلبانه ما حبيتش نكملها كاملة. الشوربة كيف كيف، هذوك les cuisses déjà كانوا طابو. ومن بعد وليت طفيت رحت الصح كنت بلاصتي قعدت شوي، ناضت ماما عجنت الكسرة، ومن بعد وليت انا هنا نقرص لها فيها، وليت نضت هي عجنتها لي وانا قرصتها. بعدها ولينا شغل انا نقرص وهي تطيب لي، غير به كما قلت لكم نكمل فطوري ليه ليه ونكملو على بكري ونتهنى. déjà هنا كنا عرضنا جدي ومرتو، ربي يحفظهم ان شاء الله وربي يطول في عمرهم. المهم لهنا هاني كما تشوفوا لازم نجيبها مدورة قد قد. هنا كما قلت لكم ماما ولات تطيب لي في الكسرة، وبجهه كنت كملت. الطياب بعد ما نضت الشوربة وكامل. لهنا la pâte تاع البيتزا درتها ليلة قبل وخليتها، درت 2 كيسان ونص ما مع فنجان تاع التاي عمرته بالزيت مع العظمه، 2 مغارف كبار تاع السكر، مغرف صغيرة خميره ومغرف صغيرة تاع الملح ومغرف صغيرة تاع خميره الحلوى. ومن بعد وليت خلطتهم غير بال fouet هكا، وعاد باه وليت نلم بالفرينه. كما قلت لكم ما حبيتش نصور معاكم كلش، غير حوايج هكا كيما la pâte قلت نديرها معاكم، بزاف تجي شغل خفيفة وتجي بنينه، والله ما تندموا عليها. هنا كما قلت لكم وليت خلطت كلش في بعضها، ومن بعد وليت نلم بالفرينه. بعد ما لميتها بالفرينه مليح مليح، كما قلت لكم بعد ما لميتها وليت ندلك فيها غير شوي شوي، مش ما تعجنش وتجي تتلاصق، مش ديروها يابسة ولا لا، تجي تتلاصق. هنا بعد ما ملينتها مليح وليت حطيتها في ال récipient، بانت لي شغل بزاف مع تطلع لي هذيك، وليت نحيتها بدلتها في واحدة خلاف. تخليوها نص ساعة تطلع، وبعدها تنحيو لها هذيك الطلعة وزيد دير، ومن بعد وليو رجعوها في هذاك ال récipient وحطوها في الفريجيدير. تحبوا كل ما تطول هكا تجي مليحه. ومن بعد كيما قلت لك ما صورتش كلش اليوم وغدوه، نحيتها وليت قرصتها ودرتها في البلاطوات. تحبوا تفكوها بالفرينه ولا بالسميد. المهم بعد ما كملتها في الحاشي تاعها حطيت الفرماج انا وحطيتها تشيح، ومن بعد ما وصل الوقت كما راكم تشوفوا وجدتها وحطيت الصلصه. كنت درت عندي الصلصه déjà شاريتها من برا، وليت درت غير حبه طماطم ومعاها شوية فلفل، فلفل اكحل راس الحانوت، ثوم، شوي كزبر وشوي كركم وخلاه، وخليتها تقلى مليح. حطيت هذيك الصلصه عليها والزيت ما تنساوش كالعادة هكا. ومن بعد ما نشفت لي من هذاك الماء اللي مرقتها به شوي نشفت، نحيتها. لهنا كما راكم تشوفوا حطيت الصلصه، فرماج، فلفل، درت زيتون ودرت ال thon، fromage râpé، ودرت الدبشه. وفي الحاشية هذيك اللي درت فيها الفرماج كي شيحتها درت من الفوق عليها غير الزيت باه ما تجينيش يابسة، ودرت معاها شوية معدنوس كان يابس عندي déjà. المهم جاتني بيتزا خفيفة وجات بزاف بنينه ومليحه، مش كي عاد طيابي ولا نشكر فيها، والله لا جات بنينه. المهم عمرتها خلاه كيما راكم تشوفوا الفرماج، اني نعمرها فرماج لا شفقة لا رحمه فيه. كيما قلت لكم عمرتها، درك نتوما وشوفوا. وفي جهة خلاف كنت les cuisses déjà يا اخي نحيتهم في الاول، خليتهم 20 دقيقة ل30 دقيقه، بعد نحيتهم، نحيت لهم papier aluminium هذاك. كي وصل لي الوقت عاد بنحيت papier aluminium، ومن بعد وليت حطيتهم في ال four في plat طيبتهم. شوفوا لي كيفاه جاوني. وفي جهة خلاف حطيت هنا كان قرب يوصل الوقت، حطيت البطاطا تتقلالي. شوفوا لي الشوربة بعد ما كملتها، حطيت الدويديا، النعناع، فلفل اكحل والقرن تاع الفلفل الحار، جلبانه كيف كيف. بعد ما قربت الطيب وليت حطيت القرنون، وكي طابت لي وليت درت فيها شوية دبشه والفلفل وغطيت عليها. كما قلت لكم ما حبيتش نشارك معاكم كلش، déjà درت معاكم الوصفات. ومن جهة خلاف درت زيت، فلفل اكحل راس الحانوت، كركم والثوم وشوية تاع الملح، وحطيت هذاك الروز في الزيت مع دوك les épices وقليته مليح. ومن بعد ما تقلالي كما كنتو تشوفوا وليت حطيت مرقتها وخليتها حتى نشف لي باه يطيب لي هذاك الروز. بعد ما تقلات لي هذيك البطاطا جبت هذا ال moule تاع ال madeleine، درت غير ربعة وحايد برك باه نزين بيهم. درت كيما راكم تشوفوا فرشت هذيك البطاطا، درتها ورا بعضها هكا. ومن بعد وليت حطيت واحدة في النص، ومن بعد وليت ما كملتهم رجعت درت العظمة وخلطتها مليح، وكما راكم تشوفوا وليت حطيت عليها باه تحكم شغل تلصق هكا في بعضها. ومن بعد وليت عندي la farce وجدتها فيها الفلفل قليته و معاه البصل قليتهم مليح ودرت فيهم فلفل اكحل، ومن بعد وليت درت هذاك الدجاج زدت قلالي معاهم، وعاد باه وليت حطيت ال crème fraîche وال fromage. أن درتها قبل معاكم في السوفلي، درتها زيت في البطاطا، حطيتها مع هذيك البطاطا ودرت عليها fromage râpé وحطيتها طيب لي. من بعد ما هنا رجعت زيد في جهة خلاف، المهم اني مني ومن انا رجعت لجهة خلاف. كنت déjà درت ديول في المقلة، وليت هنا عمرتهم البطاطا كيف كيف طيبتها، درت فيها كركم، التوابل تاع البوراك، شوية درت الثوم، فلفل اكحل، راس الحانوت والدبشة والفرماج. انا نحب نكتر الفرماج في البطاطا والعظمة. ومن بعد وليت هنا كما راكم تشوفوا عمرتهم كاملين، وحط زيت في الفرماج من فوق، فوق هذيك البطاطا برمتهم كاملين وحطيتهم على جهة باه كي يوصل لي الوقت غير نروح نقليهم. وهكاك ما كملتهم وصل لي الوقت بعد عندي طول قليتهم وحطيتهم على جهة. كان كما قلت لكم قرب يدن. هنا ولينا حطينا الروز طيبته في الماء وملح برك، الجدي يحب ياكل الروز. ومن بعد ماما كالعادة، ماما هي اللي تحط وتوجد لي كي نكمل انا الطياب، هي اللي تحط لي ونولي انا نحط غير في الطابلة. لهنا بعد ما كملت ودرت لها مرقة حلوة، درت غير شوي برك ما كترتش مع لهنا. وهذه الطابلة تاعنا المتواضعة، وبصحتكم وشهيتكم في الجنة. بعد ما كملت خلاص رحت سيقت ودرت بالنشافة ليه ليه لما كانت غسلتهم بنت اختي مسكينة، قلت لها والله نتعاونيني المرة هذه تغسليهم انتي راني غلبت c'est bon. ايا غسلتهم وانا عاودت سيقت برك من وراء كي كملت لي لماعن، والكوزينه خرجتها تشعل شعيل. ونقول لكم وصلت معاكم لاخر الفيديو، ما تنساوش ديروا لي j'aime واشتراك وتفعيل الجرس باش يوصلكم كل جديد، وتخليوا لي رايكم في التعليقات وقولوا لي واش درتوا مع رمضان، غلبكم ما غلبكمش، ودرتوا الكاطو ولا مازال. انا اليوم ندير السميد تاع المقروط وغدوه نديرو ونشارك معكم الوصفة، ونخليكم مع السلامة وصحة سحوركم. نتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله. bye bye.